السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله جايبة لكم معايا فكرة جديدة لاستخدام بقايا الخيوط لعمل مفرش للسرير أو بطانية للبيبي، وممكن كمان مفرش للسفرة، وممكن كمان نكون منها شال مستطيل وأشغال كتير لو حابين نكونها من فكرتنا النهاردة. أتمنى فكرتي النهاردة تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول أعجابكم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو هنتكلم على اننا بنكون المفرش باكبر قدر ممكن من الالوان المتاحه عندنا. هشتغل معاكم بخيط صوف يعني اقصر من المتوسط سمك بحاجه بسيطه، مع ابره رقم 4 ملم. في البدايه ببتدي اكون الوحده دي بتكون ارتفاعها 7 سطور، والعدد الغرز اللي بشتغلها من تحت بتكون 16 سلسله، ولما بسيب منها بعض السلاسل وابتدي اشتغل السطر بتاعي بيتكون عندي 14 غرز. تمام. هبتدي اسيب مسافة من الخيط والف الخيط حلقة على الهواء، بدخل داخل الحلقة، اسحب الخيط واخرج منها، طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. هبتدي اكون 16 سلسلة. بسم الله الرحمن الرحيم. بلف الخيط واخرج من الحلقة اللي عندي على الابرة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. طيب الاتنين اللي هي الاتنين غرزة دول بعتبرهم ارتفاع، والغرزة اللي تحتيهم بعتبرها هي الغرزة اللي انا اشتغلت فوقيها السلسلتين دول. يعني الثلاث غرز الاولى بسيبهم، وبعد كده بروح للغرزة رقم 4 وابتدي اشتغل عمود بلفة. ازاي بشتغل العمود بلفة؟ بيكون عندك على الابر حلقة، بلف لفة واحدة بقوا حلقتين، بروح للسلسلة رقم 4 في الحلقة الخلفية، بدخل اسحب الخيط واخرج. معايا كده 3 حلقات، هسحب الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2 هسحب الخيط واخرج منهم. يبقى كده عندي عمود 2، وفوق كل سلسلة في الحلقة الخلفية الباكلوب بدخل اشغل عمود بلفة 1 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. كده السطر الاول من الوحدة الاولى خلاص انتهى. طيب مفرشنا او قطعتنا الفنية النهاردة بنكونها من مراحل. المرحلة الاولى بتتكون من عدد الوحدات اللي احنا بنشغلها، يعتبر في المرحلة الاولى. مش هقول سطر عشان تركزوا معايا وتبقوا فاهميني كويس، لان انا ممكن اقول ان المرحلة الاولى دي سطر. تمام يا بنات؟ لكن هي مش سطر، هي مجموعة سطور بس بتكون مرحلة لوحدها. ببتدي اكون الوحدة الاولى، وبعد ما بنخلص الوحدة الاولى ببتدي اكون منها وحدة تانية ووحدة تالتة من الوحدة التانية ووحدة رابعة من الوحدة التالتة، وهكذا. كل وحدة بخلصها ببتدي امد الشغل واشتغل وحدة تانية جنبيها لغاية ما بخلص المرحلة الاولى كلها. بعد كده ببتدي اشتغل المرحلة التانية فوق المرحلة الاولى، يعني بتكون هي القاعدة والاساس ليا، لكن بشتغل بنفس الطريقة. هنشوف طبعا زي ما احنا شايفين مع بعض. هبتدي ارتفع سلسلتين، وارتفاعك كله في كل الشغل بتاعك بيكون سلسلتين. 1 2 سلسلة، بلف شغل الناحية التانية. السلسلتين دول هعتبرهم عمود بلفة يا بنات. هتقولوا لي العمود بلفة ارتفاعه 3 سلسلة. هو طبعا المقصود ان انا اشتغل، انا عارفة طبعا ان هو ارتفاعه 3 سلسلة، لكن مقصود ان انا اشتغل 2 سلسلة علشان شكل المنتج بتاعنا النهاردة بيحتاج لكده. بعد كده هبتدي الف الخيط على الابرة. انا كده طبعا السلسلتين فوق اول فراغ، اروح لتاني فراغ واشتغل عمود. يبقى كده اشتغلت 1 2 عمود بلفة، 1 تشين سلسلة، هسيب فراغ تحتها واروح للفراغ اللي بعده واشتغل عمود بلفة 1 دبل كروشيه، وكمان عمود بلفة 1 دبل كروشيه، سلسلة، نسيب تحتها فراغ وعمود بلفة، كمان في الفراغ اللي بعده عمود بلفة، يعني عمودين سلسلة عمودين سلسلة عمودين لغاية ما بوصل لنهاية السطر. سلسلة، بسيب تحتها فراغ واروح اشتغل 2 عمود بلفة في الفراغين اللي جايين. 1 2 سلسلة، بنسيب فراغ ونروح نشتغل على اخر فراغين موجودين عندنا. 1 2
عمود بيكون طبعا على اخر سلسلة ارتفاع. كده السطر رقم 2 تمام معايا. طيب السطر رقم 3 بيكون عبارة ايه؟ نفس تكرار السطر رقم 2، ارتفع سلسلتين، 1 2، بلف شغل الناحية التانية. العمود الاول هسيبه لان اشتغلت فوقيه سلسلتين، بروح للعمود التاني اشتغل فوقيه عمود زيه بالظبط، السلسلة فوقيها سلسلة، ونسيب السلسلة ونروح للعمودين ونكون عمودين زيهم فوقيهم، 1 2، سلسلة، نسيب سلسلة لتحت ونروح فوق العمودين عمودين زيهم، 1 2، سلسلة، بسيب السلسلة وفوق العمودين عمودين، 1 2، وهكذا سلسلة، عمودين فوق العمودين، عمود اهو، وفوق السلسلة رقم 2 بيكون عندي عمود بلفة الأخير زي ما احنا شايفين بالشكل ده اهو. نبتدي نشتغل السطر رقم 3 بيكون تكرار للسطر رقم 1، 1 2 سلسلة، بلف شغل الناحية التانية، فوق العمود التاني بشتغل عمود، فوق السلسلة عمود، فوق العمودين عمود عمود، يعني كل فراغ عندي بشتغل فوقيه عمود، السطر كله عندي أعمدة كده، عمودين وفوق السلسلة عمود، فوق العمودين عمودين، 1 2، فوق السلسلة عمود، 1، فوق العمودين عمودين زيهم، 1 2، فوق السلسلة عمود، فوق العمودين عمودين زيهم بالظبط كده، عمود، والسلسلة رقم 2 فوقيها عمود كده، 1 2 3 4. لسه فاضل لي 3 سطور ببتدي اشتغلهم بنفس الطريقة، سلسلتين، بلف شغل الناحية التانية، اول عمود بسيبه، تاني عمود بشتغل عليه عمود، واخد سلسلة هسيب تحتها فراغ واروح اشتغل عمودين، 1 2، سلسلة، نسيب تحتها فراغ ونشتغل عمودين، 1 2، سلسلة، نسيب تحتها فراغ ونشتغل عمودين، 1 2، سلسلة، بسيب تحتها فراغ واشتغل اخر عمودين فوقيهم عمودين، اخر عمود منهم بيكون فوق السلسلة رقم 2، بتكون طبعا الفتحة بتاعتها ضيقة لكن مفيش مشكلة، احنا برضك ايه لازم يكون في صبر في الشغل شوية كده. 1 2 3 4 5 سطور، فاضل لي كده سطرين. هكرر السطر ده تاني، يعني هشتغل سلسلتين عمودين سلسلة عمودين سلسلة عمودين سلسلة عمودين لغاية ما بوصل لنهاية السطر، اخر حاجة بتكون عندي العمودين. بعد كده برتفع سلسلتين واشتغل تكرار السطر رقم 1، ان فوق كل فراغ بيقابلني بشتغل عمود بلفة واحدة. هشتغل السطر اللي جاي واللي بعده وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين كده خلاص القطعة الأولى أو الوحدة الأولى بتاعتنا خلاص ختمناها. بتتكون من 14 غرزة و7 سطور، 1 2 3 4 5 6 7. في نهاية السطر طبعا بنبتدي، أو في نهاية الوحدة بنبتدي نسحب الخيط بالشكل ده، بسيب 10 15 سنتي، وبعد كده ببتدي أقص الخيط وبإبرة التنظيف بنضف الشغل بتاعي. طيب نبتدي بقى، عايزين نكون الوحدة التانية ونكمل المرحلة الأولى بتاعتنا. المرحلة بتكون عرض الشغل بتاعك، يعني انت لو هتعملي مفرش سرير بيكون شوفي العرض بتاعه محتاجاه قد ايه، والطول هو اللي بتفضلي تشتغلي لغايه ما توصلي للطول اللي انت محتاجاه. بسيب مسافه من الخيط، هنسيب حوالي 10 15 سنتي، وده طبعا عشان في نهايه الشغل خالص بابره التنظيف اقدر الضم الخيط واشتغل خلف الشغل. ببتدي اجيب الوحده بتاعتي، انا الوحده بتاعتي ده الوش بتاعها تمام. انا اشتغل على الوش، بشوف اول يعني اخر غرزة عندي، انا بداية السطر عندي كانت هنا تمام، اخر واحدة كانت اهي. هبتدي اروح لاخر غرزة اللي هي طبعا كانت سلسلة، بدخل فيها والف الخيط واقفل عقدة بداية واسحب عقدة البداية دي، الحلقة الجديدة دي من تحت الشغل عندي هنا زي ما احنا شايفين.
الخيوط دي كلها في النهاية خالص بقى بإبرة التنظيف بنبتدي ننضفها ونقص الخيط الزيادة كله. طيب هبتدي ارتفع تاني 16 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 زي ما احنا عملنا بالظبط في الوحدة الأولى. هي بكررها، بلف الخيط على الإبرة، بعد 1 2 3 بسيبهم، رقم 4 بروح أكون عمود بلفة، ده هيكون رقم 2. واللي بعده في الحلقة الخلفية في السلسلة 3، واللي بعده 4 فوق كل سلسلة عمود بلفة، ده 5 6 7 8 9 10 11 12 13 رقم 14 اهي يا بنات. اول سلسلة طبعا احنا كنا اخدناها. بدخل، بصوا لازم نركز في الاجزاء دي كويس جدا. معايا على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة وهدخل في الحلقة الاخيرة، اسحب الخيط واخرج. معاكي كام حلقة؟ 3. هسحب الخيط واخرج من حلقتين، 1 2. اخر حلقتين مش هلف الخيط واخرج منهم. امال هتعملي ايه يا رندا؟ شايفين بقى الغرزة اللي قصادي دي، الجزء اللي قصادي ده، الغرزة طبعا اللي هي القاعدة بتاعت السطر التاني، اللي هي في رأس الغرزة دي السلسلة رقم 2 اهي، بدخل فيها اسحب الخيط بقى منها هي ومن الحلقتين اللي عندي موجودين على الإبرة. اصبح انا كده كملت العمود بلفة الاخير وشبكت في الجزئية دي. طيب انا محتاجة ارتفع بقى واشتغل السطر التاني، والسطر التاني قمته او رأسه بتكون في المكان ده. هرتفع سلسلة وهروح للقمة في المكان هنا اهو، رأس المكان، اسحب الخيط واخرج منه ومن الحلقة اللي عندي على الإبرة بغرزة منزلقة. يبقى انا كده اشتغلت سلسلتين فوق العمود الاخير، يعني اشتغلت العمود بلفة الاول بتاعي. هلف الشغل بالشكل ده، هلف الخيط على الإبرة كده. احنا اشتغلنا فوق الاول، هروح للتاني على طول وابتدي اشتغل عمود بلفة 1. بس انا مش عايزة الشغل يكون واسع، دايما شدي شغلك كويس. يبقى احنا كده اشتغلنا عمود 2. تمام. العمود الاول هو مش عمود بشكل طبيعي، لكن هو كانت مكان التشبيك وارتفعنا سلسلة وعملنا منزلقة، يعني ادينا او ادتنا نفس مكان العمود الاول. تمام. بعد كده احنا كده اشتغلنا عمودين، بناخد سلسلة اسيب تحتها فراغ واروح اشتغل عمودين فوق عمودين، 1 2 سلسلة نسيب تحتها فراغ، عمودين، 1 2 باخد سلسلة بسيب تحتها فراغ وعمودين، 1 2 سلسلة بسيب تحتها فراغ واروح اشتغل اخر عمودين اللي هي طبعا فوق العمود ده وفوق السلسلة رقم 2 عمود. السطر اللي جاي تكرار طبعا للسطر اللي فات اللي هو بيكون عمودين سلسلة عمودين، 1 2 سلسلة، بلف شغل تاني للوش هنا زي ما احنا شايفين. بصوا احنا ابتدينا خلاص بنكون الجزء التاني وبيتداخل مع الجزء الاول او الوحدة الاولى بشكل جميل جدا. فوق الفراغ الاول احنا اشتغلنا سلسلتين، بروح للتاني اشتغل عمود، فوق السلسلة سلسلة بسيبها واروح اشتغل عمودين فوق العمودين، 1 بسم الله الرحمن الرحيم 2 سلسلة فوق السلسلة وبسيبها وبروح اشتغل عمودين، 1 2 سلسلة نسيب السلسلة ونروح للعمودين، 1 2 عمود سلسلة بسيب السلسلة وبروح اشتغل عمود هنا والف الخيط على الابرة. طب العمود التانية تشتغليه فين يا رندا؟ شايفين المسافة ما بين الجزء ده والجزء ده اهو، الفراغ ده يا بنات، اتمنى يكون واضح، اللي هو يعتبر ما بين العمود الاخير والعمود الاول. هنا بدخل في المنتصف اسحب الخيط واخرج،
اسحب الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا حلقتين خلاص بقى احنا بنسيبهم، بنروح نشتغل فين؟ قمة المكان اللي هو هنا اهو، ده اللي انا شغلة فيه الغرزة اللي فوق. بدخل هسحب الخيط وهخرج من هنا ومن الحلقتين كمان اللي عندي على الابرة، يبقى انا كده شبكت في الجزئية دي. هرتفع سلسلة واروح للسطر اللي فوقيه على طول، برضك بشوف فين رأس الغرزة بتاعتي، رأس الغرزة اهو. بدخل هسحب الخيط واخرج منها ومن الحلقة اللي عندي على الابرة بغرزة منزلقة. هلف بقى الناحية التانية وابتدي اشتغل السطر الاخير اللي هو التالت بتاعي. السطر التالت بيكون تكرار للاول، تمام. الفراغ الاول انا اشتغلت فوقيه خلاص، هروح للتاني وابتدي اشتغل عمود بلفة والسلسلة فوقيها عمود، العمودين فوقيهم عمودين، 1 2، السلسلة فوقيها عمود، العمودين عمودين، لغاية ما بوصل الى نهاية السطر. عمود فوق السلسلة، عمودين فوق العمودين، ودول كده اخر عمودين معايا. زي ما احنا شايفين بصوا مفيش اي اختلاف في الشكل. على فكرة وش الشغل اهو، ده وش الشغل، وش الشغل زي ظهر الشغل، الاتنين بردك نضاف زي ما احنا شايفين. طريقة التشبيك طريقة جديدة مبتكرة لكن حلوة وجميلة في نفس الوقت، ايه، وبتدينا شكل متناسق ما بين كل الوحدات وبعضها. نبتدي نكرر بقى السطر رقم كده، ده رقم 5، 1 2 سلسلة وارجع تاني للوش التاني، فراغ رقم 2 فوقيه عمود، سلسلة بنسيب فراغ وعمودين فوق عمودين، 1 2، سلسلة بسيب فراغ وعمودين، 1 2، سلسلة بنسيب فراغ وعمودين، 1 2، سلسلة بسيب فراغ واروح اشتغل عمودين، ده كده عمود. وهتبصوا تلاقوا ان هو طبعا هو اخر الحدود عندكم هنا، والعمود التاني فين؟ في المنتصف هنا ما بين الجزء ده والجزء ده، تمام. بدخل واسحب الخيط واخرج، اسحب من حلقتين، الحلقتين الباقيين مش هنسحب منهم. اللي هتروحي فين يا رندا؟ هروح انا هنا دلوقتي اهو، دي الغرزة اللي فوقية، بروح نفس المكان اللي انا اشتغلت فيه الغرزة دي، بدخل فوق السلسلة التانية اهي، اسحب الخيط واخرج من تحتها ومن تحت الحلقتين اللي عندي على الابرة، سلسلة واروح للسطر اللي فوقية، بشوف رأسه فين اهو هنا، بدخل اسحب الخيط واخرج منهم ومن تحت الحلقة اللي عندي على الابرة بغرزة منزلقة. انا كده وصلت خلاص لارتفاع السطر اللي انا بشتغل فيه. هلف الشغل الناحية التانية وابتدي اروح للعمود رقم 2 واشتغل عمود بلفة. احنا هنا طبعا في المرحلة اللي ببتدي اشتغل سلسلة، اسيب السلسلة وفوق العمودين عمودين، بكمل السطر بتاعي بقى سلسلة عمودين سلسلة عمودين، وارجع اشتغل سلسلتين، وفوق كل فراغ بشتغل عمود بلفة. هرجع لكم طبعا في نهاية السطر اللي جاي نشوف هنكمل مع بعض ازاي. رجعت لكم تاني وكده في نهاية الوحدة رقم 2 في السطر الاخير، ببتدي اشتغل اخر عمودين مع بعض. العمود الاول اهو، والعمود اللي بعده رقم 2 الاخير بيكون فين يا بنات؟ بيكون عندي، شايفين المكان ده والمكان ده، العمود ده والعمود ده ما بينهم. بدخل هسحب الخيط وهخرج 3 حلقات، بسحب الخيط واخرج من حلقتين، اخر حلقتين مش هسحب الخيط بقى دلوقتي، لا من هنا لا، هروح لقمة السطر اللي هو فوقيه بالسلسلة 1 رقم 2 اهي بداية السطر، بدخل اسحب الخيط من تحتها ومن تحت الحلقتين اللي عندي على الابرة زي ما احنا شايفين كده. خلاص ختمنا الوحدة التانية في المرحلة الاولى بالنسبة طبعا مش هنقول السطر الاول، دي المرحلة الاولى. طيب الوحدة التالتة ببتديها بنفس الطريقة من هنا زي ما ابتديت دي بالظبط رقم 2. الوحدة التالتة بتكون نهاية الوحدة رقم 2، يعني لازم اخلص 2 وبعد كده ابتدي ايه الوحدة التالتة، والوحدة الرابعة بنفس الطريقة، والخامسة بنفس الطريقة، وكل الوحدات اللي بنشتغلها على حسب بقى ايه العرض اللي انت محتاجاه بتشتغلي زي ما انت عاوزة، بتكرري الطريقة اللي احنا اشتغلنا بيها دلوقتي. طيب دلوقتي انا محتاجة ابتدي اشتغل بقى الوحدة المرحلة التانية،
ببتدي بقى المرحلة التانية، شوف عدد الوحدة اللي انا بشتغلها ايا كان. هبتدي بقى بجيب خيط جديد، لون جديد، بلف الخيط حلقة على الهواء بالشكل ده، وانا هنا في نفس اللون بدخل بسحب الحلقة دي، بقفل عقدة بداية وبسحبها من هنا وبشد الخيوط بالشكل ده. وهبتدي هنا من فوق المكان ده، طبعا المكان ده هيكون اخر سلسلة من الجزء ده، يعني الوحدة دي هرتفع سلسلتين، 1 2، وهعتبرها اول عمود واروح لتاني عمود وابتدي اشتغل فوقيه زي ما احنا شايفين كده، عمود بلفة. يبقى انا كده ابتديت ايه الوحدة التالتة بتاعتي، وابتدي اكملها بشكل طبيعي جدا. السطر الاول كله بيكون اعمدة، يعني بشتغل فوق كل عمود عمود، وانا طبعا بشتغل هنا على اساس، فبالتالي انا بدخل فوق غرز مش سلاسل، يعني بشتغل على قاعدة ليه، عمود فوق كل عمود بيقابلني لغاية ما بوصل الى نهاية السطر. في بداية السطر الجديد سلسلتين ولف شغلك الناحية التانية. الفراغ الاول خلاص بروح لرقم 2 واشتغل عمود، بعد كده سلسلة بنسيب تحتها فراغ وعمودين، 2 سلسلة بسيب تحتها فراغ واشتغل عمودين، 1 2 سلسلة بسيب تحتها فراغ واشتغل عمودين، 1 2 سلسلة بنسيب فراغ ونشتغل عمودين، 1 2 بيكون فوق السلسلة رقم 2 طبعا من الارتفاع، وبكمل بنفس الطريقة. انا برتفع سلسلتين برجع تاني لوش الشغل، فوق العمود رقم 2 عمود، سلسلة فوق السلسلة وبسيبها وبروح فوق العمودين اشتغل عمودين، 1 2 وهكذا. بكمل بقى المرحلة الوحدة دي اللي هي طبعا رقم 3 بالنسبة لنا دلوقتي في الشرح، بكملها بنفس الطريقة. هكمل السطر دوت سلسلة عمودين سلسلة عمودين لغاية نهاية السطر. اما السطر اللي بعده بيكون كله اعمدة، فوق كل فراغ بشتغل عمود وارجع اكون سطرين سلسلة عمودين سلسلة عمودين سلسلة عمودين سلسلة عمودين سلسلة عمودين، وارجع اخر سطر عندي بيكون اعمدة. هكملهم وارجع لكم نبتدي الوحدة الرقم 4 مع بعض، وبنكون طبعا وصلنا في المرحلة دي لنهاية الفيديو بتاعنا. اكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين كده خلاص ختمت الوحدة رقم 3، واحنا كده في المرحلة التانية بنبتدي نكونها. وزي ما احنا شايفين الطريقة سهلة وبسيطة وطريقة جميلة جدا، وتداخل الالوان هيدينا حاجة مميزة جدا، وبقايا الخيوط كمان. انا عارفة ان بقايا الخيوط دي بتكون ازمة كبيرة قوي بالنسبة للكل. هبتدي الف الخيط حلقة على الهواء، وباجي هنا عندي هنا طبعا بنبتدي هنا بقى الوحدة الجديدة. هنا لما كنت ببتدي الوحدة رقم 2 ابتديتها من هنا من نهاية الوحدة رقم 1، تمام. عشان ابتدي اعمل قاعدة، اعمل سلاسل، امد من هنا سلاسل وابتدي ارتفع واشتغل ايه العدد بتاعي من الغرز. وطبعا احنا اختصرنا دوت في ان احنا عرفنا على طول عدد السلاسل اللي هما بيكونوا 16، وبسيب منهم 3 بعتبرهم العمود بلفة والسلسلة اللي تحت منه ايه في الفراغ الاول. لكن احنا هنا طبعا عندي قاعدة اشتغل عليها، فبالتالي مش هبتدي اوصل خيطي هنا لاني مش هعمل سلاسل، انا عندي اساسا مكان اشتغل عليه. فبالتالي ببتدي اروح بقى للسلسلة رقم 2، بسم الله اهي، بدخل اسحب بقى منها الخيط الجديد. انا خلف الكاميرا مش شايفة حاجة فسامحوني لاني بغيب شوية ايه لما بشوف الغرزة. نبتدي نرتفع سلسلتين، 1 2، وهعتبرهم اول عمود بلفة موجود معايا هنا، وفوق كل عمود بشتغل عمود زيه، ده كده رقم 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. طبيعي انا عندي كمان رقم 14 بشتغل عليه، بدخل
اسحب الخيط واخرج، اسحب من حلقتين، اخر حلقتين انا مش هسحبهم بقى ايه زي ما احنا متعودين ان الف الخيط واخرج، لا من الحلقتين، لا مش هسحب من الحلقتين بالشكل ده. امال هتعملي ايه؟ ما انا لازم اشبك في الوحده المقابله ليه يا بنات. بعد بقى سلسله واحد رقم 2 بدخل فوقيها، اسحب الخيط واخرج من تحتها، ومن تحت الحلقتين بقى الباقيين عندي على الابره زي ما احنا شايفين. هبتدي ارتفع سلسله، عايزه ابتدي السطر الجديد بتاعي، بروح لقمه السطر التاني في الوحده المقابله ليا، ادخل اسحب الخيط واخرج من تحتها ومن تحت الحلقه اللي عندي على الابره. السلسلتين دول هم بدايه السطر الجديد بتاعي. بلف بقى شغلي الناحيه التانية وابتدي اشتغل من تاني عمود، لان اول عمود انا خلاص اشتغلت فوقيه، هروح لتاني عمود. اول واحد لا، بتاني واحد على طول ببتدي اشتغل عمود وسلسلة، خلاص على اساس الشكل بتاعي بقى بسيب فراغ واروح اشتغل عمودين، واحد اتنين سلسلة، نسيب تحتها فراغ ونشتغل عمودين، واحد اتنين سلسلة، نسيب فراغ ونشتغل عمودين، واحد اتنين سلسلة، بسيب فراغ واروح اشتغل اخر فراغين موجودين عندي، واحد، والسلسلة طبعا رقم 2 بتكون هي مكان العمود الاخير. السطر اللي جاي تكرار للسطر ده، واحد اتنين سلسلة، والف شغل الناحية التانية تاني، عمود فوق العمود رقم 2 سلسلة فوق السلسلة، عمودين فوق العمودين، لغاية ما بوصل ايه لنهاية السطر، سلسلة عمودين، وهكذا كده في النهاية سلسلة، واشتغل اخر عمودين. ده العمود الاول منهم، واحد، العمود رقم 2 بلف الخيط على الابرة، وبروح فين يا بنات كالمعتاد ما بين هنا وما بين هنا الفراغ اللي في المنتصف بدخل، اتمنى يكون واضح، واسحب الخيط واخرج. هسحب من حلقتين بالخيط بتاعي بالشكل ده بشكل طبيعي. هروح بقى لقمة السطر اللي بعده اهو السلسلة رقم 2، هدخل اسحب الخيط واخرج من تحتها ومن تحت الحلقتين كمان اللي عندي على الابرة. السطر ده كده خلاص ختمناه. هرتفع سلسلة وعايزة ابتدي السطر الجديد، واروح لقمة السطر اللي هنا الجديد، اسحب الخيط واخرج منها ومن تحت الحلقة اللي عندي على الابرة، والف الشغل الناحية التانية. السطر ده طبعا بنبتدي نكونه كله اعمدة، فببتدي من الفراغ رقم 2 واشتغل عمود فوق كل فراغ يقابلني، عمود، عمود على السلسلة، عمودين على العمودين، لغاية ما بوصل الى نهاية. هكمل بقى الوحدة بتاعتي بنفس الطريقة اللي احنا طبعا شرحناها في الوحدة رقم 2، نفس طريقة التشبيك ونفس الارتفاع وطريقة الشغل. هكملها وارجع لكم تشوفوا وحدتنا النهاردة شكلها ايه، او الوحدة القطعة بتاعتنا او الفكرة بتاعتنا شكلها ايه في النهاية مع بعض. رجعت لكم تاني وكده بكون خلاص خلصت الوحدة رقم 4 وخلصنا المرحلة رقم 2. وطبعا زي ما قلنا مع بعض احنا بنشغل العرض كله في المرحلة الأولى، وبعد كده ابتدي المرحلة التانية والتالتة والرابعة لغاية ما بوصل لطول المفرش أو القطعة اللي أنا بشتغلها. هل يا ترى مش ممكن نشغل منها ملابس أو شنط؟ لا طبعا، تقدري تشغلي منها كارديجان، بلوزة، تقدري تعملي منها شنطة، تقدري تعملي منها أي حاجة انت حباها زي ما انت شايفة من بقايا الخيوط بطريقة سهلة وبسيطة. ده بيكون وش الشغل وده بيكون ظهر الشغل، هو بس طبعا هو الوش بيكون ليه شكل انضف شوية من الخلف. الخلف بيكون فيه بعض الخطوط واضحة شوية، لكن في الامام ما بيكونش فيه اي حاجة باينة غير الوحدات او القطعة بتاعتنا. بكده بكون وصلت لنهاية فكرتنا النهاردة، ولسه في افكار كتير لاستخدام بقايا الخيوط. اذا حابين تشوفوها قولولي، وانا طبعا على راسي من فوق ومن عينيا الاتنين. اتمنى فكرة النهاردة تكون سهلة وبسيطة عليكم، وكمان تنول اعجابكم. ما تنسوش فضلا ليس امرا اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني بفيديو جديد من وي. متنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.